بالطبع أنت تعرف جيدا مدى قوة الحيوانات البرية. تعمل غرائزها القاتلة بسرعة البرق، ويمكنها بسهولة قتل شخص ضعيف إذا اقترب منها في لحظة الخطر. الأسود الآكلة للإنسان في عصرنا تجلب الرعب المخيف للسكان الأصليين في إفريقيا. وبعد كل شيء يبقى الإنسان هو أسهل فريسان. أسماك القرش تعيش وتصطاد في المياه الساحلية. التماسيح في المياه تنتظر السياح غير الحذرين الذين لا يهتمون بتحذيرات الإرشاد. ولكن هناك شيء يقتل 10 أضعاف من التماسيح، 100 مرة من الأسود، و1000 مرة من أسماك القرش.